عيط. مالك اليوم غادي نلعبوا واحد اللعبة. oui بابا غيلعب معايا. غادي نلعبوا اللعبة ديال الاسئلة. كيفاش؟ اسئلة بابا. دابا بابا انا بغيت غير نعرف علاش انت ما كتلعبش معايا بحال اللعاب اللي كنلعب معاك انا. دابا انت كتلعبي معايا لعاب ديال الترفيه وانا كنلعب معاك اللعاب ديال القراية ديال الثقافة. وعلاش بابا واش درت لك؟ باش تقفي، باش ما تجيبيش 5. يلا اسئلة راهم ساهلين. يلا السؤال الاول. دابا انا باباك عندي 4 اطفال. فين هما بابا؟ ياك انا ولدتيني بوحديتي وقلتي ما قادرش عليا. راك غير مثال، دابا شتيني ولدتهم راه غير مثال، دابا هادشي غير في اللعبة. مخيلة. عندي 4 اطفال، عندي احمد، محمد، وحمدان. شكون هو الرابع؟ محمود. لا. حمادة. لا. حمادي. لا. حموده. حموده حموده تاع الجودة. لا لا لا. يا عبدي برقي شكون اللي يجي قدامه؟ ايوا هنينا ما بقيتش كتحشمي. الجواب هو ملاك. قلت لك عندي 4 اطفال، يعني 3 والرابع هو انت. ولكن بابا انا بنتك بصح، هذاك الشيء الاخر قلتي لي في المخيله. وحيت انت ما ركزتيش معايا، كون ركزتي كون فهمتيها. ندخلوا الخيال مع الحقيقة. يلا ودابا غندوزو للسؤال الثاني وركزي معايا. يلا دابا تركزوا بالمخ ولا بالعقل؟ شنو الفرق؟ على المخ هو العقل. وعلاش قزرت نقول لي شي مخ ماشي شي عقل؟ راه غادي. السؤال الثاني، الشمس تغيب في الصباح ولا الصباح؟ بابا الشمس تغيب في البحر، كتغيب. ما قلتلكش اين، قلت لك متى. الشمس في الصباح مفعول به يا بابا. مفعول به. كاينه شي شمس كتغيب في الصباح. oui كتغيب في المساء. وانت علاش كتقول لي الصباح يا بابا؟ ايوا كون كنتي عارفه وقاريه غادي تقولي لي يا بابا لا راه كتغيب في المساء ماشي في الصباح. وانت بابا مبقى نتقابح معاك. مالك برك من الشيطان ديالك. ندوزو السؤال اللي موراه. نجحت؟ لا. سقطت. عندنا 4 ديال الفراخ. العصافير. هاد العصافير تزقزقو. هاد العصافير اللي تزقزقو في السماء. واش غنباتو هنا ولا شنو؟ انشاء بابا. ما قلتلكش ديري الانشاء، جاوبيني غير على الاسئلة. لدينا 4 عصافير، 3 منهم فكروا ان يطيروا. مالك بابا كتهضر بحال استاذ اللغة العربية؟ باش تفهميني. ولا هادي هي المشكلة، راه كاع ما كنفهمو. دابا انا فهمتيني. 4 ديال الفراخ، 3 منهم فكروا باش يطيروا، شحال بقاو؟ 1. فين بقى؟ في الغصن. ما كتفكريش يا ملاك. في العش. ملاك قلت لك 4، 3 غير فكروا يطيروا، شحال بقاو؟ 1 بابا. لا ملاك. وبابا انا راه ذكية وانت تبقى تخسر عليا. بابا انا ذكية بحال ماما. راه هذا هو المشكل. 4 العصافير، 3 غير فكروا يطيروا راه ما طاروش، يعني راه ب4 بقاو في الغصن. يلا السؤال الاخير. final. الحمد لله غنساليو. شو الجائزة الكبرى؟ واش من جائزة؟ جاوبتي على شي حاجة بعدا. السؤال كيقول، ركزي مزيان، 1 في 1، واش 2 ولا 2؟ ودي تقولبني يا بابا، والجواب كاع ما كاين في الاختيارات اللي عطيتيني. كيفاش؟ الجواب هو 2. نوضي تقعد، نوضي حيدي، نوضي عليا من مؤنث ولا مزعتر. وانت تكون جالسة بابا اجي نلعبوا باش تعطيني سلخه. بلاتي خليك معايا خويا. انت مالو كيطرطق في عروقو وفي دربنا هنايا؟ انت مالك كتهز في يديك؟ لا واش كتعاير؟ لا كتعاير، ما نخافوش ولا كيفاش؟ ها؟ خونا في السما رايه مغربية، وليدي جمعت الخير براد وصينيه، وليدي قلبي راح بابا راه جبت النتيجة. شفتها جايبه 5 وفرحانه. وبابا احسن من 3 ديال داك العام. ياك لالا؟ ما جبتي ليا والو باش تشجعني. جبت لك لالا هاي. شنو هي هادي؟ كيفاش شنو؟ هو ماشي شي حاجة. وتا 5 ماشي شي حاجة. حسابات بابا. ويه بابا. اشنو؟ هذه مفاجأة العلبة. شنو هي؟ مفاجأة العلبة لعبته. أنا عاد عرفتك علاش جبتي 5. مفعول بها. لا، سميتها علبة المفاجاة. دابا بابا هادي الا حليناها غنلقاو فيها شي حاجة مفاجاة لداخل. شنو فيها؟ ايوا عرفنا شنو فيها، ما بقاتش مفاجاة. وباينه شنو فيها؟ هما ثلاثة ديال البربيات كبارين. كيفاش ثلاثة؟ كي داروا خشاوهم تما الا كبارين؟ خشاو صباعهم. ملاك خديتي المفاجاة ديالك وبعدين من خليني. بابا انا نحل نشوف دابا شنو فهمان حنا كنسولو. اي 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 الزازه بابا شوف. ايوا انت شتي باش ما تقوليش ما كيتهلاش فيك باباك. شكرا بابا. وباقي فيها. بصحتك بنتي. شنو هادشي بابا؟ مالكي شنو لقيتي؟ الهم. كيفاش الهم؟ رجعتينا دابا سيمانه اللربويه. الله نسينا. اش نسينا؟ نسينا ونصيري واليابيق ديازا بابا. وانا مالي انا دابا انا؟ شو بغيتيني ندير لك انا دابا؟ السنغال وجاو خرجوني. كوني هانيه يا بنتي، دابا تبان العدالة الالهية ديال بصح ان شاء الله. في ارضنا بابا. وصافي. فكرتينا. وصافي. نشريو شي لاباني نبردوها. السلام عليكم. وعليكم السلام. خديت عافاك هذه البارح ما جاتش قدي، بغيت نردها. ولكن اختي سمحي لي راه ما كردوش السلعة. قلتي لي البارح ما جاتش قدك نردها لك. ولكن اليوم راه ما تردوش السلعة. هاك. شكرا. ياسين. كيفاش اخويا ياسين؟ كيفاش ياسين؟ واش غادي تبدل هاد السلعة ولا غادي نرونوها اليوم؟ بشوية اختي، هضرها بشوية، حنا غنتفاهموا معاه وغنبدلوا لك هاد السلعة. دابا عاد بغيتي تكون التفاهم، راه والله تندير لك شي كلاش راه ما تعرفوا منين نزل عليك. اختي ما تبقاش تغوتي، راه المحل هذا هضرها بالاداب. سكتي انتيا، سكتي انتيا، ودخلي سوق راسك بحال هذا انا اللي كنعرف ليهم. شوفي العضلات، شوفي العضلات، راه قدات العضلة، قدات العضلة. شنو قلتي الاخ الكريم؟ قلت لك اختي دويها بشوية، حنا غنبدلوا لها التريكو اللي بغات. واخا انا غادي نوريك الهضرة بشوية دابا، بربي وما بدلتي لهاد البياسه تترول اليوم. صافي سكتي سكتي، يلا نمشيو فحالنا، يلا ما بقيت باغا والو، يلا نمشيو. سكتي عليا، سكتي عليا، انتيا اللي مدسره علينا البشر. غادي تبدل البياسه ولا لا؟ غنبدلوها. يلا نوض جبد لها les couleurs. واخا. شنو ال couleur بغيتي؟ ال rose. يلا وانوض دابا جبد لها les couleurs اللي عندك في هذا المحل كاملين غادي نقيسوهم. صافي هي الاولى، انا نجيب لكم كاع الاول اللي عندي. صافي مرحبا بكم. شفتي كي ولا كيدير؟ واخا تكوني قريبه من الارض خص دائما تكون عندك قوة الشخصية. Le client est un roi. البنات جبت لكم واحد الطريقة واعرة باش تقدروا تعرفوا بها واش وليداتكم كيتعرضوا للعنف ولا لا. الاولى ملاك دابا شنو شفتوا البنيته ما شاء الله ما تحركاتش. اما الطريقة الثانية اللي ما فيهاش تخرشيش وغتحيد لك الشك باليقين، الكراطه. شفتوا ما شاء الله البنت ما رمشاتش، وهكا كنكون متاكدة ان بنتي كتعيش في سلام و zéro عنف. بابا. نعم. مالك مخلوع؟ مالك مخلوع؟ لا لا. توجد لينا شي قهوة؟ Oui bien sûr, sans sucre. حافظ. لا للعنف. حبيبه ديال ماما.